لما نشوف اللقطه اللي بعديها هتلاقي هنا الكوره ما وصلتش ليد لعيب البنك الاهلي، لكن يد لاعب الزمالك وصلت لدماغ لعيب البنك الاهلي. اول حاجه هنشوفها مع بعض هنا فاول على لاعب البنك الاهلي. هنشوف مع بعض هنا هتلاقي اللاعب بيستخدم اليد مع لعيب الزمالك، وهنا طبعا استخدام اليد موجود وقرار الحكم قرار صحيح. نروح للحاله اللي بعديها. هنا لعيب الزمالك كان بيطلب ضربه جزاء. لما نشوف مع بعض كده هتلاقي هنا الاثنين لعيبه بيستخدموا اليد مع بعض، وطبعا طالما الاثنين لعيبه بيستخدموا اليد مع بعض او نفس المخالفه ما بيتحسبش على اي لاعب فيهم مخالفه، طبعا هنا ما فيش ضربه جزاء وقرار الحكم قرار صحيح. نروح للحلقه اللي بعديها. هنا فاول على لاعب الزمالك. هنشوف مع بعض هنا هتلاقي اللاعب بيستخدم اليد مع لعيب البنك الاهلي، وهنا استخدام اليد موجود، وهنا الحكم حسب المخالفه، بس لعبه زي ديت فيها تعمد كان لازم الحكم يديله انذار. نروح للحلقه اللي بعديها. هنا فاول على لاعب البنك الاهلي. هنشوف مع بعض هتلاقي في تدخل بقوه على قدم اللاعب الزمالك، وهنا الحكم حسب المخالفه وادى اللاعب انذار، وطبعا قرار الحكم قرار صحيح. نروح للحلقه اللي بعديها. هنا فاول على لاعب البنك الاهلي. هنشوف مع بعض هنا هتلاقي اللاعب بيستخدم اليد مع لاعب الزمالك، طبعا هنا مفيش كوره، واستخدام اليد بدون كوره فيها انذار وقرار الحكم قرار صحيح. نروح للحلقه اللي بعديها. وهنا لمسه يد على لاعب البنك الاهلي، والكره دي اللي الزمالك احرز منها الهدف الاول. طبعا لقطه زي دي مش هنقدر نحكم على اللعبه هل الكره فعلا جت في يد لعيب البنك الاهلي ولا جايه في ظهره. طبعا الزاويه دي خادعه، لكن في الاخر هنمشي مع قرار الحكم. نروح للحلقه اللي بعديها وهي ضربه الجزاء بتاعه فريق البنك الاهلي. هنشوف مع بعض هنا هتلاقي لاعب الزمالك بيستخدم اليد وبيشد لعيب البنك الاهلي، وطبعا هنا استخدام اليد موجود وضربه الجزاء صحيحه واكد عليها حكم الفار. نروح للحلقه اللي بعديها. برضو هنا فاول على لاعب الزمالك. هنشوف مع بعض هنا هتلاقي فيه التحام بالقدم، وهنا الحكم حسب المخالفه وادى اللاعب انذار، وقرار الحكم هنا قرار صحيح. نروح للحلقه اللي بعديها وهي ضربه الجزاء بتاعت البنك الاهلي. هنشوف مع بعض هنا هتلاقي حارس المرمى ما لحقش الكره، وبعد كده حط جسمه قدام قدم لعيب البنك الاهلي، وهنا طبعا الالتحام موجود وضربه الجزاء صحيحه، وهنا برضو اكد عليها حكم الفار. نروح للحلقه اللي بعديها وهي ضربه الجزاء بتاعت فريق نادي الزمالك، ونشوف مع بعض ونشرح تفاصيلها. نشوف مع بعض هل الكره وصلت ليد لعيب البنك الاهلي الاول ولا لعيب الزمالك عمل التحام باليد في دماغ لعيب البنك الاهلي. لما نشوف مع بعض اول حاجه هنا اهوت اليد لسه ما وصلتش لدماغ لعيب البنك الاهلي، وفي نفس الوقت الكوره برضو ما وصلتش ليد لعيب البنك الاهلي. شوف مع بعض اللقطه اللي بعديها. هنا برضو اليد ما وصلتش لدماغ اللاعب، والكوره برضو ما وصلتش ليد اللاعب. لما نشوف اللقطه اللي بعديها هتلاقي هنا الكوره ما وصلتش ليد لعيب البنك الاهلي، لكن يد لاعب الزمالك وصلت لدماغ لعيب البنك الاهلي. يعني لما نشوف اللقطه دي هنقول ان لعيب الزمالك عمل التحام قبل الكوره ما تلمس يد لعيب البنك الاهلي. واللقطه اللي بعديها برضو هتوضح اكتر ان هنا برضو الكوره لسه ما وصلتش ليد لعيب البنك الاهلي، لكن لعيب الزمالك لما نشوف مع بعض اليد بتاعته هتلاقيها واصله لدماغ لعيب البنك الاهلي. طيب معنى كده ايه؟ ان نوت مفيش ضربه جزاء، لان المخالفه معموله قبل لمسه اليد. لعبه زي ديت حكم الفار اختصر كل التفاصيل ديت وراح جاب له اللقطه ديت اللي هي بتقول له ايه بقى؟ ان اللقطتين موجودين، الكره جايه في اليد ولعيب نادي الزمالك خابط بالايد. بناء عليه بقى الحكم حسب ضربه الجزاء. محدش عارف يعني لعبه زي دي حتى لو الحكم احتار فيها خالص، المخالفتين موجودين، لمسه يد على لاعب البنك الاهلي ولاعيب الزمالك في نفس الوقت ضارب بايديه في دماغه، لا يمكن يحسب ضربه الجزاء، وده القانون. يعني هنا بيقول لك طالما في شك في لعبه ما بتحسبهاش لصالح لعيب يحرز منها الهدف. طبعا هنا احتساب ضربه الجزاء قرار خطا. دي كانت اهم الحالات التحكيميه في مباراه الزمالك والبنك الاهلي.